السلام عليكم، كيف الحال؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. بغيتكم تكتشفوا لي هاد المدينة شنو هي، ما نقولش لكم، لكن déjà نزلت فيديو وشاركته معكم. من بعد الوليديه لمراكش، هانا دابا المدينة اللي انا تنعشقها، المدينة اللي انا تنحبها بزاف، اللي هي مدينة جديدة على فرشتي. فصراحة ما تخيلوش شحال انا فرحانة حيت في المدينة المفضلة عندي انا. ها انتم كيف دايرة دابا. دابا تقريبا دابا راهي 8 ديال العشيه، يعني 8 مساء، 8 مساء. ها انتم، وان شاء الله غادي نشارك معكم حتى في الليل كيفاش كتكون. ها انتم، الناس راه مازال تيعوموا في البحر. دابا 8، مازال الناس كتعوم. انا نقرب للبحر باش تبان لكم مزيان. عطيتها السمية. ها انتم، الناس مازال كتعوم. المشاغب ديال ولدي شنو داير. وهنايا الطبيعة كيف ما كتشوفوا معانا، جردة. يا الله. وهنايا هذه الجردة راهي حدا البحر كما كتشوفوا معايا. انا déjà شاركت معكم هذا الشيء السنة اللي فاتت، ودابا راني كنعاود نشارك معكم عاوتاني. هانتوما، صراحة واخا نضل نشكرها لكم كيف ما شكرت لكم مراكش اللي المدينة الجميلة، صراحة ما سخيتش نجي منها، ولكن حتى هنا راهي رائعة.